السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة عالم تصليح الساعات. إن شاء الله النهاردة هنعمل حاجة بسيطة جدا كده، إزاي نقصر الأستيك بتاع الساعة السواتش. يعني الساعة دي جاية، عايزين نقصرها. طيب نقصرها إزاي؟ تعالوا مع بعض نشوف. أهلا بكم. طيب الساعة دي يا جماعة لازم قبل ما نقصر أي ساعة لازم نشوف في حتة طويلة زي ما بنقول دايما، وفي حتة قصيرة زي ما أنت شايف كده. هنا ديت أطول ولا دي أطول؟ اهي تشوفها مع بعض كده هنلاقي ان دي اطول، دي بتنتهي هنا زي ما انت شايف، ودي بتنتهي ايه هنا. اذا دي اطول من دي، يبقى احنا هناخد منين؟ هناخد من دي مش من دي. طيب نعمل ايه؟ هنلاقي هنا اهم حاجه يا جماعه، هنلاقي في سهم هنا موجود اهو، شايفينه اهو. اظن كده انتوا شايفينه واضح خالص اهو. اهو السهم دوت عشان بيوريك اتجاه انت هتشيل المسمار الموجود ازاي اهو. اللي انت شايفه ده اهو، هو ده واضح خالص، واهو هنا وهنا. يبقى انا اقدر في الثلاث حلقات دول اقدر اشيل منهم اهو. هنعمل ايه؟ هنجيب الحامل بتاع الاستيك، دي مهمه جدا لازم تبقى عندك، ونحط الاستيك ده كده، ونجيب اللي هو الشاكوش بتاع الساعات، او شاكوش صغير تاني. في شاكوش صغيره كده بتبقى حاجه بسيطه بحيث ان انت ايه تقدر، ساعات ده بيبقاش قوي قوي. ونجيب اللي هو المسمار البسيط ده، ما عندكش عندك دبوس اي حاجه، ونبتدي ايه نخبط هنا كده. خلاص نزل زي ما انت شايف اهو. بص طلع فين اهو. خلاص سهله جدا اهو. وده ليه ناحيتين زي ما بنقول دايما اهو. بص هننضفه كده اهو. هنلاقي هنا في ايه، في فتحه اللي انتوا شايفينها دي. دي مهمه جدا يا جماعه، دي مهمه جدا. اهي الفتحه هنا زي ما انت شايف دي اهي، اللي هي دي. شوف الفتحه ازاي هنا، شايفها اهي. اظن واضحه قوي قوي قوي. يبقى دوت اللي هنيجي نركبه، ندق من هنا، ودوت يبقى ايه الناحيه التانيه اهو. طيب اهو هنيجي بقى نشيل الايه اللي بعدها هنا اهي، اللي هي دي نفس الطريقة برضه زي ما انت شايف كده. خلاص اهي نزلت اهي، خلاص كده. وبرضه عشان نبقى عارفين احنا هنركبه ازاي اهو، شايف السهم جاي ازاي؟ السهم جاي تحت. يبقى الحتة لما بنيجي ندخله بندخل المسمار من ايه اهو، من الحتة المقفولة اللي فوق، لان الحتة اللي تحت دي هي اللي ايه، هي اللي مفتوحة اهي. هنقولها تاني، دي هي المفتوحة اهي، اللي هي دي زي ما انت شايف. يبقى دي تحت ودي فوق. طيب هنشيل دي خلاص، ونبتدي ايه نركب دي في دي كده تاني اهي. هنركبها تاني بقى. هنا لازم نقربها كده من بعض هنا، ونمسكها كده، ونبتدي ايه. شوف المسمار فين راسه اهو، راسه هنا اهي، الراس دي هنا اهي، وديت الحتة الايه المفتوحة اهي باينة اهي. نبتدي ندخله، هنشوف السهم ازاي اهو. السهم اهو كده لتحت، يبقى اذا راس المسمار من فوق والحتة المفتوحة دي من تحت اهي. يبقى كده مظبوط. بس نيجي في الاخر نحط حتة كده عشان نقدر نتك تكة جامدة كده. بس كده بقى كأنها ايه، خلاص. شوف بقى هي كده معايا بقى، هتلاقي ديت بقت قد ايه ديت كده طول واحد. يبقى اذا كده لما نيجي المرة الجاية ناخد من هنا، وهكذا الدنيا تبقى متداولة. طبعا دي حلقة سريعة جدا كده، حبيت اقولها لكم بس اوريها لكم على اساس ان احنا ايه، بيبقى كتير عندنا ساعات سواتش واحنا مش عارفين نقصرها ازاي. فطبعا دي طريقة سهلة جدا في جميع الساعات السواتش بنفس الطريقة، مفيش تغيير بينهم خالص. تحياتي لكم، واتمنى الله عز وجل تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. وما تنسوش يا جماعة تشتركوا ان شاء الله في مجموعة عالم تصليح الساعات. ديت طبعا مجموعة انا عاملها على اساس ان احنا كلنا نتناقش في تصليح الساعات، مشاكل حد عنده مشكلة في الساعات. يعني ريت تعملوا بوستات بحيث نتناقش فيها وتبقى حاجة فايدة لنا جميعا، واننا نتبادل الاراء ونتبادل الافكار ونتبادل الخبرات، وان شاء الله كلنا نفيد بعض باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.